Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vais préparer un gâteau marbré au beurre salé, très facile et très délicieux. Vous allez trouver les ingrédients dans la barre d'infos. Salam alaikum, مرحبا بكم في قناة HM Delice. نتمنى تكونوا على خير. اليوم إن شاء الله غادي نحضر واحد الكيكة عادية بالزبدة المالحة، سهلة في التحضير وبمذاق مميز. نتمنى تعجبكم. وبالنسبة للمكونات pour les ingrédients غادي نحتاجو فرينة لا فارين، جوج خمارات حمرين، لا ليفور شيميك، السكر لو سكر، الماء سخون، de l'eau chaude، بودرة الكاكاو لا بودر دو كاكاو، واحد المعلقة صغيرة ديال خميرة الحلويات، une petite cuillère de levure chimique، واحد ساشي ديال فاني، un sachet de vanille، 4 ديال البيضات، les œufs، الحليب، لو لي، الزبدة مالحة وتكون بحرارة المطبخ، le beurre salé à température ambiante، السكر لو سكر، ساشي ديال فاني، لو ساشي دو فاني. خديت واحد الإناء dans un bol، j'ai mis la poudre de cacao، ضعت بودرة الكاكاو وضفت ليها الماء اللي سخون، جو راجوت دو لو شود، نخلط هاد جوج المكونات، جو ميلونج لي دوز انغريديون، نضيف ليهم السكر، جو راجوت لو سكر. بالنسبة للمقادير غتلقاوهم مضبوطة ان شاء الله في صندوق الوصف. وضفت الخميرة ديال الحلويات، ساشي ديال فاني، جو راجوت لا ليفور شيميك et le sachet de vanille. نوضع هاد الخليط على جنب، جو ليس دو كوتي. ودابا غادي نغربل الفارينة مع الخميرة الحلويات، جو في تاميزي لا فارين et la levure chimique. غادي نغربلها جوج ديال المرات. Je passe ma farine 2 fois au tamis. نضغطها هو على جنب، جو ليس دو كوتي. وفي إناء واحد آخر غادي نوضع الزبدة اللي ضروري تكون بحرارة المطبخ. Dans un autre bol, je mets le beurre, il doit être à température ambiante. نضيف ليه السكر، جو راجوت لو سكر. بالنسبة للزبدة، إلا ما توفرتش عندكم الزبدة المالحة تقدروا تستعملوا الزبدة العادية. نضيف ليه الساشي ديال فاني، جو راجوت لا فاني. ومن بعد نضيف البيض وحده بوحده، نضيف بيضه ونخلط مزيان، ونعاود نضيف البيضه الثانيه حتى نكمل الكميه اللي عندي باش العجينه ديالي ما تجراش. Je rajoute les œufs et je mélange bien après chaque ajout pour ne pas liquéfier la pâte. إلا كان البيض صغير غديروا 5 بيضات صغار، وإلا كانوا كبار غديروا 4. ودابا غادي نضيف نصف الكمية ديال الفرينة. Je rajoute la moitié de la quantité de la farine. نخلط مزيان، je mélange. نضيف الحليب، je rajoute le lait. نعاود نخلط مزيان، je mélange bien. هنا ضفت الكمية اللي بقات لي ديال الفرينة. J'ai rajouté la deuxième quantité de la farine. Je mélange bien. ومن بعد قسمت الخليط على 3. Je divise mon mélange en 3. واحد الإناء فيه شوية أكتر من الآخرين، تقريبا واحد معلقة أو جوج. Dans un bol, j'ai mis un peu plus que les autres, à peu près 2 cuillères de plus. خديت واحد الكمية من الخليط اللي قسمت وضفتها للخليط ديال الكاكاو. J'ai mélangé la première partie avec le mélange de cacao. نخلط مزيان، je mélange bien.
ومن بعد خديت واحد المول ديال 20 سنتيم دهنتو بالزبده وضعت عليه الورق ديال المطبخ. dans un moule de 20 centimes beurré chemisé de papier sulfurisé. je vais mettre mon mélange. نوضع الخليط الاول ديال الكاكاو وخليت منه واحد شويه تقريبا 2 ديال المعالق. j'ai gardé à peu près 2 cuillères de ce mélange. ضفت الكميه الثانيه ديال الخليط لهذوك 2 المعالق ديال الكاكاو. j'ai mélangé la deuxième partie avec les 2 cuillères de mélange de cacao. كما كتشوفوا معايا عطاني واحد الخليط اللون ديالو مفتوح وضعته على الخليط الاول ديال الكاكاو وبواحد السباتيل غادي نحاول نقادو. j'ai mis mon deuxième mélange sur le premier. j'étale ومن بعد الخليط الثالث mon troisième mélange. سخنت الفران على 180 درجة وغادي نوضع فيه المول ديالي ما بين 35 حتى 40 دقيقة. j'ai préchauffé le four à 180 degrés et je vais enfourner mon gâteau entre 35 et 40 minutes. ندير واحد الكيردون باش نشوف واش الكيكة ديالي نشفت. avec un cure-dent je teste la cuisson. من بعد ما طابت التورته غادي نخليها تدفى. je laisse mon gâteau تيدير ومن بعد نوضعو في واحد الشبكة. je mets mon gâteau sur une grille. j'enlève le papier sulfurisé. زولت الورق ديال المطبخ ونخليه تيبرد تماما. je laisse complètement refroidir. من بعد ما بردات الكيكه ديالي غادي نوضعها في واحد الطبسيل وغادي نقطعها بهذا الشكل هذا. une fois mon gâteau a bien refroidi je coupe en tranches وكنقدمها بالصحة والراحة. كما شفتوا معايا مكونات بسيطة وطريقة سهلة، يعني كيكة عادية غير هي خدمتها بالزبدة المالحة اللي فعلا عطاتها واحد المذاق مميز، جات خفيفة ولذيذة. كما كنعرفوا الحلويات ديال الزبدة كيجيو لذاذ، غير هو كيخصهم تناولوهم باردين، يعني ملي كتبات كتكون افضل. Mon gâteau marbré est prêt, super délicieux, avec un petit arrière-goût salé, parfaite pour un goûter avec un café ou un thé. نتمنى الوصفة ديال اليوم تعجبكم وتجربوها، وإلا جربتوها ما تنساوش تردوا عليا الأخبار. On se donne rendez-vous mercredi إن شاء الله pour une nouvelle recette. نتلاقاو إن شاء الله نهار الأربعاء مع وصفة جديدة. دمتم في رعاية الله والسلام عليكم.